السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنحاول ندير هذا فيديو سريع باش نشرح لكم كيفاش كيخدم اللوجيسيال اللي سميتو نوهام واحد. نوهام. مهم، مع هذا الفيديو غادي تلقاو واحد اللين باش تيليشارجيو لابليكاسيون. المهم غاتيليشارجيو هاد الفيشي كومبريسي بحال هكا، غادي كومبريسيو. غتلقاو جوج ديال لي فيشي، واحد الدوسي واحد الدوسي اسكويل لايت فيه لا باز دو دوني. غادي تكوبيو هاد الدوسي كوبيي ياك. غادي ديه الديسك لوكال سي وتكوليه. انا ديجا عندي هنا في الداخل ديال هاد الفيشي. كاينه لا باز دو دوني، هي هادي ماي دي بي، ماي داتابيز. ديك لا باز دو دوني خاصك تحافظ عليها ما امكن. كل نهار الا ساليتي الخدمه مثلا تصيفطها لك شي كلي يو اس بي او المهم هاد لاباز دو دون هنا فاش مجموعة كلشي الداتا ديالك. الحاجة الثانية هي هاد الفيشي ديال لابليكاسيون تكوبيه وتكوليه عندك في البيرو. فاش كدير لاباز دو دوني في الديسك سي في البلاصة اللي قلت لك، غير كتفتح اللوجيسيال وفغيغ كيطيح لك هاد الميساج نوهام كونيكتي. الا طاح لك هاد الميساج نوهام كونيكتي يعني لاباز دو دوني راه مكونيكتيه مع لابليكاسيون، يعني كلشي مزيان. الا ما طاحش لك هاد الميساج عرف بلي لاباز دو دوني ديالك اما ما كايناش تماك في داك الفيشي او المهم او ما حطيتيش الفيشي في البلاصه اللي قلت لك. اوكي، هذه هي لابليكاسيون ديالنا. نسوبريميو هاد الداتا. المهم هاد البوطون سوبريمي هو باش كنسوبريميو الداتا. سوبريمي tu فريمون سوبريمي؟ وي. داتا سوبريمي. اوكي، غادي نديرو داتا جديده كنكتبو نيميرو دوردر. نيميرو 1 لا دات ديال لا جورني، لو نون لو برينون masculin ou féminin, l'âge, l'adresse, IRV, non, déjà tuberculeux, oui, numéro de latte, intention, première intention, mois de traitement, 2 mois de traitement, maintenant, nature de l'échantillon, il m'a crachat, urine ou la LCR, puis liquide pleural, établissement demandeur. الا جاب الله شي واحد فيكم بغى لا ليست ديال لي زيتابليسمون ديالو هو اللي كيصيفطوا ليه، نقدر ندير ليه ليست دي غولونط بحال هادي. يعطيني لي زيتابليسمون اللي كيصيفطوا ليه وندير ليه ليست دي غولونط. تيب دو ليكزامان، واش ميكروسكوبي ولا جين اكسبير، سور بلاس ولا ديفيري. هادشي عنده علاقه بلي لانديكاسيون ديال لي جين اكسبير، لا دات لا دات دو ريسبسيون. مثلا غنديرو غيان سينيالي، يلاه شدينا الكراشا غنديرو غيان سينيالي. شدينا البروميير اشانتيون صافي غنديرو اجوتي داتا اونغيستري. دابا فاش كنديرو اجوتي راه الداتا كتونغيسترا في الباز دو دوني ديالنا. صافي مزيان. دابا فاش مثلا كنخرجو الريزولتا، كنكليكيو على كندخلو لهنا كتلونسا لينا، كنكليكيو كيخرجوا لينا زانفورماسيون ديال لو باسيون. كنديرو الريزولتا مثلا بوزيتيف ان كروا ياك. كنديرو موديفيي داتا موديفيي. اوكي صافي. صافي هذا هو. في الاخر مثلا ديال العام ولا ديال السيمستر ولا هذا كنبغيو فيشي اكسل فيه كلشي لي دوني ديالنا. كنديرو اكسبور اكسل، اكسبور تيرميني. فين كيطيح هاد الفيشي؟ كيطيح لينا في داك الدوسي المهم اللي قلت لكم، ديسك سي اسكيو لايت. هما لي ستاتيستيك هنا. نديرو اوفغيغ. هما تفتح لي تا هو الفيشي تفتح.
دابا كلشي لي زانفورماسيون بحال قلتو طاحوا لينا في واحد لاكاز ياك. غنمشيو نديرو داتا، ونديرو تكست تو كولوم، ونديرو ديليميتد، نيكست، نحيدو طاب ونديرو كوما مع فرقتهم بالفاصله. زعما لي دوني اللي مفرقين بفاصله غادي يتلاحوا على شكل دي كولون. صافي نيكست فينيش، ها هما لي دوني ديالنا تقادو. من بعد نخدمو عليهم باش نديرو لي ستاتيستيك. اي بي سي تو. لا كاينه حاجه واحده اخرى. دابا هاد اللوجيسيال مكتوب بجافا، باللغه ديال الجافا. كاينين دي بي سي انستالي فيهم الجي دي كاي، كاينين لا. دونك ما كاينين لي بي سي اللي ما كيعرفوش اللغه ديال الجافا. يعني اشنو كيخصنا نديرو؟ اول حاجه نمشيو جوجل نديرو جي دي كاي. جي دي كاي اول لين ديال اوراكل، تنديرو داونلود، وكنشوفوا الويندوز ديالنا واش ويندوز 32 بيت ولا 64 بيت. الا كان عندك 64 بيت كتيليشارجي هاد الفيشي. انا ديجا عندي مانستالي، كتيليشارجي وكتانستاليه عادي. صافي هذا هو. اللهم يسر وساعة سعيدة للجميع، تحياتي.